بسم الله الرحمن الرحيم. نقول دينا تعريف عن المنطقة معلوم شو كان؟ نو منطق ما لغوي كده احتمال دي أخوات مزاهر دي. فباستراك ويا علم آلة قانونية تعصم مراعاتها الذهن عن خطأ في الفكر. فيشوي وده آلة قانونية، آلة سمعنا ده يوزري عادك ها. فيشوي وسيلة ده قانونية تشترى منسوب سوي قانون ده أو تعصم مراعاتها لبشكي لها ساتل لقوانينه الذهن ذهن ده خطأ بالفكرنا نبت لقيش نفس منطق ولا عاصم ندي كان خطأنا بلكي منطق قوي وعملا لكن تبقى قواعد ملحوظ كي نلا ترى خطأنا ساتي خاو علم هذا أمالوش تعريف المنطق تعريف المنطق إذن هم دارنج بأنه قانون يعصم مراعاته الذهن شي ده دس قانون ده شي بشكي لها ساتل دي ذهن لرا يعني خطأ بالفكر ده خطأ بالفكر نبها هنا علماء أمراني دلت دو أمرا معلومش من الأمور الثلاثة أمور ثلاثون التي هغا وضعت المقدمة شو شوية المقدمة لبيانها تفارد بيان دي بقي الكلام في الأمر الثالث باقي بدو شو كلام بس كي بأمري ثالث كي يقول ده غسر مثلا موضوع الشارع الموضوع بيان وموضوعه المعلوم التصوري والتصديقي بياني يسلا شيء كان موضوع علم المنطقي شيء موضوع المنطق ماذا تشهد فأشار إليه بقوله إشارة بدي قربانين شيء ده غدا وموضوعه ثمانية موضوعه العلم التصوري والتصديقي ده غادي قوله قانون أما يقول قانون نقول قانون شنو لفظ سورياني يا سورياني يا يوناني لفظ سورياني يا يوناني فيشوي إنه أصل كده كيسة مستر دي كتابتك ها يا مستر الكتاب الكاتبين يا دي كتاب وفي اصطلاح ويا قانون أمر كلي منطبق على جميع جزئياته فيشوي دلت كده قضية كلية يتعرف منها أحكام جزئيات موضوعها نعم سيدي فيشوي يقول كل فاعل مرفوع هر فاعل سيدي ده قانوني كلي ده فيشوي نكمل لك فاعل لازم يجوز لازم ده مرفوع وطريقين انطباق كلي ده خدها مخبل قانون القانون يقول لفظ يوناني أسورياني قانون لفظ يوناني أسورياني ده فيشوي موضوع في الأصل وده شوية فصل كلمة لمستر الكتاب مستر دي كتاب وفي الاصطلاح باصطلاحي قضية كلية أيوة قضية كلية يتعرف منها أحكام جزئيات موضوعها شدنا معلومية جزئيات أحكام الموضوع ده غير لكذا قول نحاته شو كل فاعل مرفوع هر فاعل سدي مرفوع ده فإنه حكم كلي لكذا حكم كلي دين يعلم منه أحوال جزئيات الفاعل دين معلومية أحوال جزئيات فاعل بس يدونك أكل زيدونك تقول كده معلومية